عليكم خوتي ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد وفي reaction جديده. وقبل ما نبداو ال reaction، ما تنساوش كالعادة like لهذا الفيديو، تابوناو معنا في la chaîne باش توصلك ديما الجديد، ونبداو ال reaction. مشينا. الراسية محيحه، ناري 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 ناري، كيصيفطات عليه. ما طلعتوش هادو؟ واش هذا شي تمثيل هذا ولا بصح؟ بلاتي نعرف. بان ليا بصح هادشي. ناري ناري ناري، على مسمن عطاتو كي دايره. ياك ما هادي كان زعما كانت معاه ولا كان موعده بالزواج؟ عارف هذيك كيكون دار معاك 5 سنين 6 سنين وكيمشيو يجوجو بنت خالته. يا ربي السلامة، شوف الشو، شوف الشو، ويلي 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 ويلي. اي تبارك الله والسلام، غاديين بالمونه ديال الشهر للبحر. ايوا خويا، البحر راه كيجوع. وعلاه ماوشي راه البحر يجوع. ناري، لطيف لطيف، امالك طالع طوموبيلتو، هذا باغي يمشي في ترامب طوموبيله ديالو. صراع الجبابره. ها انتم السيد، لا تحقروا السيد، انت راه قايم بواجب ديال مقابل دارو وكيصايب داكشي. لا شي حاجة خسرات، شي حاجة خصها تركب، ما تحقروش عاوتاني. احساس، ما تحقروش احساس. فيها معلم ودير فيها زعما كي وعرقان بحال اللي تقول كان كيضرب الكرفي والنهار كامل هو ناعس. ها هي مراتو فرشاتو لينا. دابا حنا كنا بغينا زعما نحسنوا ليه الصورة ديالو قدام المجتمع، وهي ما كتستر والو، وجاية هي والاخر زعما ما فهمتي. كنت انا وادم جالسين وسمعنا الطريف، زعما قلنا شكون غيكون هذا، شكون غيكون كيضرب في الدار في هذا الوقت هذا؟ لا والو، راه غير راجلك اختي هو اللي زعما خدام. وانت ادم ما كتعاونش في هذا الشيء، زعما السيد تمشي تعاونو، تمد ليه المسامر، تضرب انت بالطرقه، تشد ليه غير الكرسي اللي يصدق طايح ولا شي حاجه، والو زعما. اخوان، ضروري تشوفوا ال ascenseur. يا سلام، ascenseur، ascenseur و saint frère و saint père، Saint Valentin. وحنا جينا للدار البيضاء، تقولوا ما جيناش للدار البيضاء. الدار البيضاء زيناسي. كاس ولا سيدي بنور اخويا، ها الدار البيضاء ولا سيدي بنور، هاي هاي في كاس ولاد القرية هاي. خاصك ترخى، الا ما ترخيتيش راه ما توقفش، غتحاول ترخى. سمعوا الهضرة ديال ال maître nageur ولا الناس اللي كيترينيو بكم، باش صاحبك ولا شي واحد عشيرك، واحد من عائلتكم كيبغي لك الخير، انت ما كتعرفش تعوم، خصو يعلمك. بدا تسمع الهضرة، وانا قلتها لكم. ايه ترخى ترخى، زيد ترخى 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 مع راسك، ترخى شوية ترخى، عليك. ترخى، برافو، مزيان مزيان. هكاك. زيد زيد زيد. زيد زيد زيد. ترخى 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 ترخى. كتبقى تابع هضرتو، ترخى ترخى وانت مرخي وغادي وكتبقبق وكتفوندي، حتى تلقى راسك ياكلوا عليك كسكسو بالليل. ولو كيطلعوا لي بزاف هاد الفيديوهات ديال التراند هذا ديال كيكونوا مربعين وواقفين على شي حاجة زعما بحال هكا. اشكال وصل عندنا حتى حنايا المغرب. غادي راه عاقت عليهم، دايرها بالتكشيطه ودايرها بالبراد ديالها تاي. تشاتش التشاتش. وديري رايك زيدي. level طالع هذا، ما بقاوش يشطحوا لك في خيمة ولا يشطحوا لك في شي عرس ولا في شي عراضه بحال هكا، ولا كيشطحوا سي في ال piscine، وغتلقى اللي ناشطين بزاف هما مساكن هما اللي كيشطحوا، حيت داك الصاد قاتلهم. غادي تخيل معاك كتشطح في وسط ال piscine، راه ما عرفتي السعادة ما تسخاش تخرج لك دابا منه، نهار كامل تبقى تشطح لك عادي. خليها. الا شاطت لك 6000 درهم من le salaire ديالك وحرتي ما عرفتي ما ديري بها. يا حنينتي، قولي للدريات مساكن راه شيطان اليوم زبالة ديال الفلوس وما لاقين ما يديروا بها، عافاك عطيهم شي نصيحة. تقدري تاخدي بها احسن بارفان اللي هي توم. تبارك الله، سمعتوا هاد الدريات اللي شاط عليها 6000 من 3000 اللي كتاخذ، تمشي تاخذ لها اغلى بارفان. حتى فين شكون اللي كيشيط ليه 6000 دابا في هاد الوقت هذا؟ والله يا جماعة والله عجزت افهم الشعب المغربي ده، والله والله وقسم بالله يا جماعة والله عجزت افهم الشعب المغربي. علاش اخويا ياك لاباس اش طرا؟ جماعة. اسم الكريم منو؟ هشام. هشام. صافي باين غيكون تعامل معاه ملي مشى سولو على السمية وداك الشيء. هذا مغربي يا جماعة، والله ما اعرفه، والله والله ما اعرفه. قابلته على الطريق، سالته من محطة الباصات عشان بروح على الرباط، وهو يشتغل على البايك هذا توصيل. لا، ما بشتغل. انا عامل نظافه. عامل نظافه. والله العظيم يحلف انه يوديني المحطة وبالمجان. بالمجان. اللهم بارك اخويا، الله يكثر من مثالك، الله يكثر من مثالك اخويا. بعدا بحال هاد الناس كيعطيو صوره زوينة للمغرب. دوك البنات اللي تيبقاو يديروا فحال هكذا، شوف. اختي هالعار ما فهمتش شنو ما كيفاش علاش. زيدينا عليك اختي، وحق الله العلي العظيم الا عرفتي ولاو واحد ال cringe، واحد المرض كيبداو يعوجوا فمهم، عرفتي بحال شدهم شي شلل من الاعصاب ولا شي حاجة، العصب السادس ولا كيبداو يعوجوا فمهم واحد التعويجه ما الحمد لله لقيت دريه بعدا كدوي على هادشي، بردات لينا شوية الغديد اللي فينا من ناحية هذوك العوجات. شنو هادشي؟ اش كديري؟ ما عرفتش اختي. الرقيع هذاك هو الرقيع، التقليد الاعمى هاكي. المهم ما عاوتاني هذا دايرة جالس على كسكاس وسميتها كاسرونه. المغاربة عاد ملي كيشدوا شي تراند كيبلوروه على حساب الثقافة ديالهم. كيكتبوا لك تراند ديال نيكي ميناج، ندخلوا نشوفوا هاد نيكي ميناج كي دايرة عليه. يا لئيم انت لئيم. A few moments later. راه ال disque قديم، ال disque راه ليه 12 عام دابا. كنت كنصحاب انا يلاه حتى ال disque هذا، يعني هي ما واقيلا 2000 years later. انا كنت كنصحاب disque جديد، وتا نيكي ميناج دايرة هاد ال style ديال واقفة على شي حاجة بحال هكا، زعما بحال كيف ما كيديروا. rythme خطير هذا، لا تلعب عليه جيتار ولا تلعب عليه دربوكه ولا تغني عليه. ولا على بال شوقي وانا شاغل بال نادي عليك وليالي. يا خويا يا ما كاينش اللي ما دارهاش هادي، ما تقولوش لي حكا ولا فعلا ولا كترشق ليك واحد اللحظة ما كتبغي تدوي مع حتى واحد، ولا داك اللي معيط ليك ما حاملش تدوي معاه، كيبدا يصوني تدوز وحده التليفون كتبان لك سميتو ولا شي لعيبة كتنيس. هذا صافي، هذا ختم لهم التراند هذا. عادي بحال ما طرا والو، السيدة نازله مبهدله في هذيك البلاصة، راحوا اللعيبات ال costume ديالها شكي كيراب بيس. ولات المشية الثقة في النفس. عييتي من التخمام والصابون وفرك فرك، عييتي من التخمام وصداع الدراري والراجل، بغيتي ترتاحي وتفوجي، ما كرهتش باش داك تزوجي نهار الاول. هي فرحات مسكينه، قالت صافي هاد السيد غيعاونني ولا غيحقق لي شي ثلاثة الامنيات ولا. كاين اللي كيقول لي الباكور، كاين اللي كيقول لي كرموس النصارى، هادو هما اللي عارفين هاد جوج السميات، الباكور وكرموس النصارى وسميتو الكرمة. كاين اللي كيقولها ولكن ما عرفتش واش كيقولوا لها عليها هي ولا على الشجرة ديالها، كيقول لك الشجرة كرمه. لكن هاد ال plan هذا ديال كيغطسوا في هاد اللعيبة هادي ما عرفتش الصراحة شنو هو هذا. قال لك شنو هي هذا اللي كيعرفوها غير يافا، يعني الناس ديال الريافه غيعرفوا هذا شنو هو، واش فوق دقيق ولا شي لعيبة كيصايبوها، يعني اكيد غتكون كتبنن ملي كياكلوها هكاك. نجلس في الدار يا خويا، نطيب لك، نلبس لك، ندخل الدار نشطح لك، ما عنديش مشكل. انت ها تكلف بالدار وتكلف بيا. لا انا عندي داري وعندي طوموبيلتي وعندي salaire وعندي خدامه، علاش نحتاج راجل؟ لا سيدي انا محتاجاك انت. غاكون يعني راجل، كون صنديد معاها، يعني قابله هي قابله الدار، ما تخصها حتى حاجة، وانت راك سمعتي بودنيك. هكذا خوتي نكونوا سالينا ال reaction ديال اليوم، نتمنى تكون عجباتكم. الا وصلت معنا حتى لاخر فيديو كالعادة ها البوجور ديالك، ما تنساوش like لهذا الفيديو هذا، ابوناو معنا في la chaîne باش يوصلك ديما الجديد. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد وفي reaction جديدة. السلام عليكم.